عطلة 20 يوم يابا اقعد اقرا، اكل يوميا باكر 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 باكر. انحصرت حصرة المطي، مو حصرة الكلب. قعدت اقرا بوع الملازم بيضة تلمع، ماكو. جبت ملخصات ما فاد، صورة الفاتحة، رحت الشريفة 3 ايام بت هناك، ما تطب المادة دوم، خلاص okay، المادة ما تطب براسي، وكأنما مسوين سحر، سحر كره مو محبة. هاي شغله تحفظ الجواب تنسى السؤال. يعني هسه المشكلة شنو؟ بان انت تحفظ، okay حفظت، بس السؤال تيهه. انتوا تفهمون شنو السؤال؟ السؤال تيهه. يعني مثلا السؤال بالانجليزي ينزل بالهاي انساه. انا حافظه وكانما ما شايفه بحياتي، وكانما ما طاب جامعه. ما وليش انجليزي؟ يعني عود ما تجيبون الاسئلة بالعربي؟ احنا مو عراقيين؟ اللغة العربية الفصحى اللغة الام، اللغة الام. وين وزير التربية والتعليم؟ وين وزير البحث العلمي العالي؟ لك التربية العربية اللغة الام. ما انجح وراح يقعدون قبال السكاشن وما يعطيني غش. منكم لله و bye.